هذا المهدي وين راح؟ تاخر، صار لي شهر ثاني. يلا ابوي، صار لي شهر ثاني، تعال لي. السلام عليكم. السلام ورحمة الله وبركاته. شلونك عم الله يحفظك، شلونك؟ أخبارك؟ الحمد لله. شلون زين؟ الحمد لله بخير، شلونك؟ الله يسلمك. اخوي تاخرت، وين كنت؟ شو صار عندك؟ خويا وعد صابتني كم شغله ورحت هم موكب ابو حسين، شربت شربت هم علد. اخوي انت من هالمجموعة اللي يدورون عصاير واكل بالمواكب، مو صحيح؟ خويا والله بتاعتك علد، وانا لا اريد اشبع بطني ولا هاي. يلا اخوي على هيك تعال تعال. يلا خويا خلينا نتعب. يلا اشتري. شنو خويا اليوم السابع حصلت ثمن ومارت؟ لا لا. اخوي تخاف على روحك، خاف على روحك، انا حصلت رحت تقريبا بالخمسة. اي حتى انا حصلت بس مو هواي، قليل. ايش تقصد يعني جدر واحد وقليل؟ اي خويا اي. وجدر واحد وبيه قليل، انا جبت 4 جروهال هيك شوي تصير كبار. والنوب عزم الصحباني وطيت لاهلي، والنوب زاد شقد وجمدناه. اقول لك خويا منتبه، كنت ماخذ هواي اكل. خويا ثواب، خلينا ناخذ هو ثواب من ابو فاضل عليه السلام. خويا منتبه، كان ادري بيه ثواب، انت ماخذ 3 جدوره مدري 4. خويا بس هواي، شو الطبيعي؟ خويا كان الناس كلها اخذت، مستحيل واحد ما اخذ ثواب. خويا كان انت تقول الناس كلها اخذت، شنو مراقبهم؟ لا خويا مبينة هواي ناس هناك. خويا منتبه، انت تقول الوادم كلها اخذت، تدري اكو ناس راحت ورجعت وجدورتها بيتها فارغة؟ خويا منتبه، انت اخذت 3 جدوره و4، وهذا اخذ 3 و4 و5. خويا كان الناس اللي ما 3 شنو ذنبها؟ اخوي صدق حكايتك، هسه انا جبت 3 جدوره وذاك جاب 4 وهذا جاب 2، واكثر الناس ما جت تاخذ ثواب. ويا باكر لو تلقاه مشمر بالجرام، لو بالنفايات، لو تلقاه خربان، ولو الوادم تسحق عليه، واكثر الناس شنو ذنبها ما جاي تاكل؟ خويا وهذا خطا وانا اعترف بخطئي، واصلا هذا كله تبذير، والتبذير حرام. خويا الحمد لله وش تدير بيهم وصدق ترى، وتكون اكو ناس تحس تاخذ جدرين 3 4، اكو ناس ما تاخذ، تكون تحس عليهم. خويا وهسه انا اول واحد حسيت، وان شاء الله الناس تحس، وان شاء الله بعد انا من هسه مثلا انه بلاش ثواب اجيب بس على قد عائلتنا. اي خويا بارك الله بيك. والله يبارك بكم جميعا ان شاء الله. يلا خويا هو سجل حال، خلينا ندخل جوا ناكل شامات بالاستقبال. يلا يلا قوم مني. خذ تفضل بيت بيتك معاك خلاص. يلا وسهلا حياك الله. يلا خوش استريح استريح. يلا حياك الله البيت الله بيتك. يحييك. حسن. اخويا مختار صحت لي، خاف محتاج شيء. اقول خويا جيب لنا ماي وجيب لنا وياك شامية. صار خويا سرح. خويا خاف يصير زحمة، انا ما اريد ازاحمكم. خويا شامية وماي ايش فيك انت؟ هات خويا تفضل. يلا خويا جيبها جيب. تفضل. مدام. والله وديت. خويا محتاج شيء بعد؟ والله وديتك. لا ما محتاج شيء هسه لحد الان. تفضل. يلا خويا انا رايح. روح من والديك على هالشامية. والديك. شو الليلة خويا تروح المجلس؟ اي روح تبي ساعة تروح. انا راح اطلع من بيتنا 8:30. انا اطلع 8:15 هيك. اي حي الله. الله كريم، الله كريم. خويا مرني مرني. ان شاء الله امر عليك وبس مو تطلع قدامي تستعجل. ان شاء الله. الله كريم.